في الأودية وعلى قمم جبال المحبس وأم القطا يقعقع صوت الرصاص وتزمجر الآليات العسكرية، وتتعالى صيحات المقاتلين، ربوع حرمهم منها الاجتياح المغربي في صباهم، بعضها رتعت فيه مواشيهم زمنا واليوم يعودون إليها حاملين رايات التمرد على كل ما هو سياسي بعد أن جفت كثير من ينابيع السلام الموعود. مليء هو التاريخ الصحراوي بالأحداث مفرحة ومحزنة، لكن شهر نوفمبر الذي حمل للصحراويين خبر اجتياح أراضيهم ها هو يكفر عن ذنبه ويعطيهم الفرصة الأخيرة علهم يعبرون التاريخ مرة أخرى. 13 نوفمبر تشرين الثاني من السنة السوداء هاته كان يوما أبيضا بامتياز، فيه سقط اتفاق العار أجوبا لا مندوبا، فيه ولد خيار الكفاح المسلح ولادة ليست من الخاصرة حتما، بل من 30 سنة من الجوع والألم والانتظار القاتل، لكن حلم الدولة المستقلة لم يقتل في داخل كل صحراوي. بدو يغيرون معالم منطقة بكاملها، يغضون مضاجع الإليزيه ويحركون خزائن المحمدين في أبو ظبي والرياض. لا سلام بعد اليوم فيما بين وادي درعا شمالا والقويرة جنوبا، فالنيران لن تنطفئ قبل تحقيق حلم دولة جامعة أو مقبرة جامعة أيضا، لكن البقاء تحت الخيم لم يعد ممكنا لا اليوم ولا غد. ربما ود كثيرين لو لم يشاهدوا البوليساريو في وضعها الحالي شامخة منتصرة متماسكة، فتلازم قداسة الأرض والهدف منح فرصة التصالح من جديد والبدء على بياض. تعود البوليساريو لسالف عهدها وتنفيذ وعدها للصحراويين بعد 3 عقود من زيف الأعود، فطارت الطائرات عبر مطارات العالم أجمع حاملة جيشا من الدبلوماسيين قدموا غرابين وعرابين سلام للعالم، غير أنه وبعد اليوم على العالم أن يتيقن أن الكلمة لم تعد بيد ذلك الجيش، بل هي بيد عربات الBNP وحاملات الجند، جند تهافت من كل حدب وصوب مقدمين أنفسهم ووقتهم عرابين إخلاص على مذبح الحرية.